السلام عليكم. السلام، اهلا وسهلا. الله يرحمه. يلا. ما انتبهنا احنا، ما في. يلا الشرايط. group شام على الفيسبوك، من قلب الشام خدنا لكم اجواء الاعياد. كل عام وبلدنا وقائدنا بألف ألف خير. صبحية أول يوم عيد الفطر السعيد 1 شوال. راس معلم. يا حجي. هاي حياة العالم طبيعية. والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده. كل عام وانتم بألف ألف خير. من ناح مقبرة الدحداح بشارع بغداد. يا اخي شرف حبيبي، تفضل. شفتوا العالم مبسوطة. يا كريم يا رب، 400 يا جبار، يا كريم يا رب، يا كريم يا كريم. وين الاسم؟ هلا في مقطع ثاني نصور لكم اياه، بس ادعوا ربكم ان شاء الله نلحقه، اللي هو مدفع العيد. طالعين والله طالعين. صلى الله عليه وسلم: صوم رمضان معلق ما بين السماء والارض، لا يرتفع الا بصدقه الفطر. فاذا كان الانسان ارجع ماله ما دفع صدقه الفطر، في اخ يعني هديه لان اعطيك الفقير الاموال. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. لا اله الا الله. هلا في ناس تعترض على المقطع، ليش ما صورت هون، ليش ما صورت هون، بيحتجوا بشي قصة. نحن اليوم بالعيد بدنا نصور جو العيد، جو العيد هون وبس. العالم كلياتها بالعيد تستهدي بالرحمن وبتقول عيد سعيد على الكل.